السلام عليكم ورحمة الله. اش خبركم؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. كما كتشوفوا معايا في الصورة، ومبروك عواشركم بمناسبة العيد الكبير، الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة وبالرخاء ان شاء الله يا ربي. كما كتشوفوا معايا اليوم غادي نحضر طاجين ديال اللحم بالبرقوق وغادي نشاركو معكم ان شاء الله. كما كتشوفوا معايا في الصورة عندي اللحم، الكمية كتبقى على حساب افراد العائلة ديالنا. عندي اللحيمه طرية واللحم دائما نشريو المليج كيجي من داكشي الرفيع. عندي بالنسبة للتوابل عندي الخرقوم، عندي سكينجبير، شوية ديال القزبر يابس هذا، عندي شوية ديال التوابل ديال اللحم، شوية ديال القرفه، وعندي الربيع كما كتشوفوا معايا، وعندي البرقوق، عندي البصله واحدة، عندي فصوص ديال الثومه. دابا اللحم ديالي غادي نشرملو وغادي نخليه يرتاح. غادي نقطع له البصيله، غنحك البصله، الربيع غادي نقطعو التويمه. هاد اللحم هذا غادي نديرو في واحد الاناء، نديرو في الاناء ديالو هنايا وغادي نشرملو ان شاء الله يا ربي، وغادي نخليه يرتاح على خاطرو كيشرب الشرموله باش كيجي لنا لذيذ. يلا ديك الساعة رجعوا معكم. طريقه البرقوق، كيفاش غادي نغسلوا البرقوق المبتدئات الله يخليكم. شوف البرقوق كنغسلوه مزيان وكنديروا له واحد شوية ديال الطحين والماء، وكنخليوه في ديك الماء وديك الطحين واحد 10 دقائق. من بعد كنعاودوا له الغسالة مزيان، كنعملوا له شوية ديال الماء، واحد جوج كيسان ديال الماء في طنجره صغيرة، كنخليوه يتسلق واحد دقيقة ولا جوج، كنحيدوا له داك الماء، كنهرقوهم نحيدوهم علينا، وكنديروا الماء جدادين. كما كتشوفوا معايا البرقوق كيفاش كيبري، كيجي غزال، كيتنقى نيشان، ما كيبقى فيه حتى شي حاجة. دابا كنديروا الطنجره ديالنا وكنرجعوا فيها البرقوق ديالنا يطيب، كنخليوه يغلي واحد 10 دقائق. من بعد ديك الساعة كنديروا له السكر، والبرقوق كنديروا له شوية د الملحة وشوية ديال القرفه ولا عويد القرفه، اللي عنده عويد يدير العود القرفه، واللي ما عندوش يدير القرفه غبرة صافي. وهذه هي الطريقة ديال البرقوق ديالي انا، الطريقة ديالي. يلا حبايبتي اللي بقاو معايا. كما كتشوفوا معايا دابا انا رجعت البرقوق يطيب، ها هو كيطيب، درت له القرفه غبرة واحد راس المعلقة ديال القرفه. دابا غنزيد واحد شوية السكر، كنزيد ماشي السكر، الملحة شوية ديال الملحة، ومن بعد عاد نزيد السكر، طلع فيه واحد شوية يغلي واحد شوية، من بعد نزيد له السكر. جوج معالق كبارين بركة، ما عنديش الكمية كبيرة. انا رجعت معكم كما كتشوفوا معايا في الصورة، اللحم ديالي يشرب الشرموله على خاطرو. دابا غادي نرجعو يطيب. كنجيب الطنجره ديالي كندير فيها اللحيمه، بسم الله بسم الله، الصلاة على النبي رسول الله، اللهم بارك. كما كتشوفوا معايا البصيله حتى هي عندي مقطعه معاه، الربيع، الثومه كيجي رائع، الثومه كما كتشوفوا. طاجين خفيف ظريف بمناسبة العيد ان شاء الله، الله يدخلوا علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين بالصحة والسلامة واي حاجة مزيونه يا رب. كما كتشوفوا دابا غادي ندير الملحة، بسم الله. الملحة كتبقى على حساب الذوق، ما تكثروش صافي بركة. انا كندير عيني ميزاني، نتوما ديروا معلقه صغيرة وحتى تقيسوا صافي. كما قلت لكم غادي نجيب دابا الزويته، عندي هنايا كويس ديال الزيت ما بين الرومية والبلديه، حيت هاد اللحيمه بغينا تجينا بحال الطياب ديال العراسات، كتجي معسله ومزيته، مزيته واحد شوية، كتجي معسله وواقفه في الليدام ديالها، واقفة في الزويته ديالها. ها هي كاس، ما غاديش ندير هاد الكاس دابا غادي ندير كاس الماء كبير، وغادي نخلي اللحم ديالي يطيب يتشحر مزيان في ديك الماء باش كيزيد كيشرب لقامه. اللحم ملي كيتشحر كنخليوه يطيب واحد شوية في الماء بلا ما كنديروا الزيت، كيزيد يشرب لقامه وكيجي لنا لذيذ كثر صافي. كما قلت لكم غادي ندير الكاس الماء، ها هو كاس الماء عامر، هادشي اللي غادي ندير، حيتاش غنشد عليه في الكوكوط، ما كيبغيش الماء بزاف. بسم الله. صافي كويس ديال الماء، وغادي نرجعوا اللحيمه ديالنا تشحر مزيان، تبقى كطيب في هاد المويهه باش اللحم كيزيد كما قلت لكم كيزيد يشرب لقامه وكيجي لنا لذيذ. وجربوا هاد الطريقة واعرة كتجي من داكشي. ها نتوما كما كتشوفوا معايا البرقوق، انا شريت البرقوق النوعية المزيانه، هو البرقوق فيه بزاف الانواع. دابا البرقوق اللي تشوفوه كيطيب وكيتنفخ وكيجي عافي كيجي معسل، هذا هو البرقوق اللي مزيان. اللي كيوصل لهاد المرحلة هذه كيكون غلا على خاطرو، قلبناه من الجوايع، جميع الجوايع ديالو قلبناه شحرناه مزيان في هاد الماء. دابا غادي نزيدو الزيت، هانتوما باش كيجي لنا اللحيمه كتجي لنا رائعة. بسم الله. نشد الكوكوط ديالي ونخليه يطيب على خاطرو، حيتاش اللحم العجل صغير دغيا كيطيب، يعني واحد 3 ساعات يكون طايب.